مالك، هاي شبيك مالك؟ انا مو احكي وياك، هاي شبيك؟ ما ادريني، اسأل نفسك، قل لي ما جت غيرتي تمركز بضحيتك، مو عيب عليك خشيت بالعمرين، خاف من الله. هاي اول مرة تعلي صوتك بوجهي وتحكي وياي بمثل هيك لهجة، تخبلت؟ ايه طبعا تخبلت، اللي يبقى وياك لازم يتخبل. هاي تلغي انت، شنو تعاركت وياك؟ هي عصبية ونرفزة ودلال، ما تعرف هالسهرة يا مالك. خش بعيني، يغشم نفسه. لا، انت لازم صاير بعقلك شيء، لازم هاليوم صاير شيء. يا حجي، مو زين مني دا خدمك، تريد تورطني بدمها؟ دم؟ دم؟ لا شكري، ما نحل. شنو؟ دم؟ اريد فصيلة الدم. صح سيدي. وهذا اثر الحذاء. وهذا توم سيدي. وين؟ الهزيمة ما تخلصك مالك؟ فهمني اللي صار شنو؟ هددوك، اتعاركت بسببها، لقيت عندها ناس هي تعرضت للأذى، قل لي. انت شو تشوف؟ والله هو انت تطي لزمه. طيب روح شوف بنفسك، لابد ما يهمك الموضوع، مو تقول ساهرة وصلة من كبدي، يا اخي هسه كبدك بمحنه، المرة مجندله بدمها، وبعدين يوصل لك البيك اب، وهاي اللي دازها بيدي عن العين، دزها لم بيتك، هي ابدا بيها. وقف مالك، مالك دقيقة، مالك دقيقة مالك، وقف انزل. لك بها إرادة يا ربي.